إيش عندك مشكلة مع العلمانية اليوم يعني لا يبدو رجلا حديثا وأنيقا وتقدميا من لا يتحدث عن العلمانية. وكلنا نقع في هذه الورطة، بمعنى أننا نريد قدر من العلمانية، ما فكرة فصل الدين عن الدولة. أنت لديك تأسيس في موضوع العلمانية، أريد أن أسمع منك. هناك نظرة خاطئة تسيطر على العقول بشكل عام في الغرب والشرق، هي أن العلمانية تأتي بالانفتاح والانفتاح الفكري والانفتاح السياسي والحريات والى آخره، ولكن هذا ليس صحيح إذا كنت تعرف كيف طبقت عمليا وما هي الأفكار التي تأسست عليها. كل نظام اجتماعي وسياسي في التاريخ البشري عنده من القداسيات. هناك أشياء مقدسة. العلمانية عندها البقرة المقدسة. ما هي بقرتها المقدسة؟ العلمانية. فمثلا ما الإشكالية في أن تكون العلمانية مقدسة عند العلمانية؟ لأن العلمانية لا تستطيع أن ترى أي شيء خارج نطاقها كالليبرالية. الليبرالية تستطيع أن تتحمل الأشخاص في العالم ما زالوا ليبراليين، وهذا تناقض. إذا أقول لك أنت حر لتؤمن بأي شيء لأنني أنا ديمقراطي، وعندما أنت تنحرف أنا أضربك. ما هذا ما حدث في الجزائر يعني في حركة في الانتخابات الجزائرية، وهذا ما حدث مع حماس في غزة، انتخبوا ديمقراطيا ولكنهم على لائحة الإرهابيين. يعني أنت حر في أن تكون بالحدود التي أضعها لك. أي بالضبط، ليس أكثر من ذلك. بالضبط. أين الحرية هنا؟ وفي فرنسا بنظرة المجتمع والحكومة الفرنسية للمسلمين، أين العلمانية وأين الديمقراطية؟ العلمانية الفرنسية لايك بالذات، والتي هي متطرفة أكثر من العلمانية الأمريكية، لديها بقرات مقدسة. لا بالنسبة لي أنا أراها تكملة للقمع المسيحي في الكنيسة المسيحية في العصور الوسطى. علمانية أمريكا نقول مخففة، يعني قليلة الدسم. صحيح، لكن لديها بقرة مقدسة. العلمانية الأمريكية بقرتها، مشكلة البقرة الأمريكية هي أنها بقرة مادية محضة، رأسمالية. ليس هناك اعتبار. إشكالية الأخلاق مع العلماني في النظام السياسي، هل لديه إشكالية؟ ليس هناك عنصر أخلاقي في العلمانية. ما هو مجرد أنك أنت تدعي أنك أنت أن تقدم مجتمعا أو تنتج مجتمعا متساويا، هذه ادعاءات سخيفة لم تحصل في التاريخ البشري حتى الآن. أين المسلمون في فرنسا أما في أمريكا؟ ماذا ندعي الإسلاموفوبيا؟ ما هي الإسلاموفوبيا؟ وكيف نتكلم عن الأفارقة في أمريكا، وعن الصينيين والمكسيكيين واليابانيين؟ كلهم اليابانيين في الحرب العالمية الثانية وضعوا في سجون